أصبحت كبيرا في السن على تعلم اللغات. جميعنا يسمع هذه العبارة باستمرار، ولكن الواقع أن أي شخص يمكن أن يتعلم أي لغة جديدة مهما بلغ من العمر وأينما كان، ولكن باتباعه الطرق الصحيحة. لذلك تابعونا في هذا الفيديو للاطلاع على نصائح ذهبية لتعلم اللغات، والتي قمنا بجمعها من أشخاص يتحدثون حتى 16 لغة مختلفة. مرحبا بكم في قناة موندو، واليوم سوف نتحدث سويا عن أهم الخطوات التي يجب الانتباه إليها لتعلم أي لغة جديدة واحترافها. تعلم اللغة الفلانية خلال أسبوعين. الإنترنت والإعلانات مليئة بجمل مشابهة لهذه الجملة، ولكن هل هذا صحيح؟ هذا الكلام صحيح إن كنت تعتقد أن الأرض مسطحة، أما الواقع هذا غير منطقي أبدا. حسب الخبراء لا يمكن تعلم أي لغة بأقل من 6 أشهر على الأقل، حتى أنه خلال 6 أشهر يمكنك تعلم اللغة للتواصل فيها وحسب، وليس لإتقانها بشكل كامل. إذن لماذا علينا الخوض في هذا التحدي الشاق؟ وهنا نشير إلى تعلم لغة جديدة. يشرح أحد الخبراء قائلا أنه تعلم لغات جديدة يساعدنا في الحفاظ على المرونة العصبية عندما نصبح كبار في السن، ويجعلنا نشعر بأن عقولنا ما تزال نشطة وشابة. في حين يضيف آخرون حتى تعلم لغات قليلة ولو لغة واحدة غير لغتك الأم يفتح أمام الشخص الكثير من الأبواب، والتي تبقى مغلقة أمام الكثير من الأشخاص الذين يتحدثون لغة واحدة فقط. وأخيرا يضيف أحدهم: كوني شخص متعدد اللغات ساعدني كثيرا في الوصول إلى تجارب تفوق تجارب السفر العادية، وساعدني كثيرا أيضا في التواصل والتعرف على أشخاص من مختلف أنحاء العالم. ولكن ما هي التقنيات التي نحتاجها؟ نبدأ إذن بالاستمرارية. ليس من الصعب أبدا على أي شخص البدء بتعلم أي لغة جديدة، ولكن الجزء الأصعب هو الاستمرار في التعلم. جميعنا يبدأ التعلم لأي لغة جديدة بحماس كبير جدا، وقد يتمرن لعدد ساعات كبير يوميا، ومن ثم يبدأ هذا الحماس بالاختفاء حتى يتوقف الشخص عن التمرن. السبب الرئيسي وراء ذلك هو الطريقة المتبعة في دراسة اللغة، أو عدم وجود أي دافع لدراستها. وبالتالي عليك أن تعلم أن فترة دراسة أي لغة هي أجمل فترة سوف تخوض فيها خلال مسيرتك. هذا يعني أنه عندما تشعر بالتعب أو الملل لا تجبر نفسك على الإكمال، لأن تعلم اللغات ليس امتحان سوف تخضع له لاحقا، وابتعد عن التوتر والقلق. وفي حال لم تستطع تحقيق الاستمرارية في التمرن، اعلم أنك تتبع الطريقة الخاطئة في التعلم، وحاول تغييرها طبعا. يذكر أحد الخبراء: اتخذ تعلم اللغة كنمط من أنماط حياتك اليومية، حيث يجب أن تسخر ساعة واحدة من اليوم للعمل على إتقان هذه اللغة. الالتزام هو المفتاح الرئيسي للنجاح. إذا قم بالصمود خلال رحلتك، وامتلك الرغبة الكافية، ولا تخف من الأخطاء التي قد تقع فيها، لأنه من لا يخطئ لا يتعلم. ثانيا، المجتمع المحيط بك. هنا نتحدث عن الخجل من ممارسة اللغة مع الأوساط المحيطة بك. السبب الرئيسي لهذه الظاهرة هو الاستهزاء والمسخرة التي تعترضنا من قبل أصدقائنا أو أفراد العائلة أو أي شخص يستمع إلينا. النصائح التقليدية تخبرك بالابتعاد عن هذا المحيط، ولكن عمليا لا أحد منا يمكنه التخلي عن أصدقائه أو عائلته فقط لتعلم لغة جديدة. والجميع يعتقد أن هذه الظاهرة فقط موجودة في وطننا العربي، ولكن في الحقيقة من خلال تجربتي في دول مثل إسبانيا أو فرنسا الوضع مشابه تماما مع اللغة الإنجليزية مثلا. وبالتالي هذه الظاهرة من الصعب التخلص منها، ويمكننا القول أنه يجب عليك أن تتعود على التعليقات التي تحصل عليها في الفترة الأولى، ومن ثم سوف يتعود الجميع على شخصيتك الجديدة. ثالثا، التحدث أو speak. الفرق بين دراسة اللغة بالشكل التقليدي، وهنا نشير إلى الدراسة بالورقة والقلم، وبين تعلمها بالاستماع إليها واستخدامها، هو أن الطريقتين السابقتين هما وحشين مختلفين. وعدم معرفة التعامل مع هذه الطرق هو السبب الرئيسي بأن معظمنا يفشل في تعلم لغة جديدة على الرغم من قضاء سنوات من بذل الجهد. يمكن تشبيه دراسة اللغة بقيادة السيارة، حيث كما نعلم لا يمكنك القيادة فقط بعد قراءة التعليمات في الكتب دون ممارسة القيادة فعلا والتدرب عليها. إذن عليك ممارسة المحادثة في اللغة الجديدة بشكل كبير خلال معظم الوقت الذي تملكه، وبدءا من اليوم الأول. قد يبدو الأمر مخيفا بعض الشيء، وخاصة أن الكثير ينصحونك بتجنب الكلام في الأيام الأولى لك، ولكن للتخلص من هذا الشعور بالخوف والرهبة أنا أقول لك ابدأ بالتحدث من أول ثانية
تبدأ فيها بتعلم اللغة. أيضا عليك التفاعل قدر الإمكان مع الأشخاص الأصليين المتحدثين باللغة، وأن تبقى على تواصل مستمر ممارسا اللغة الجديدة معهم. هذا لا يعني أن تعلم اللغة اليابانية على سبيل المثال يتطلب الانتقال للعيش في اليابان، بل في أيامنا هذه يوجد الكثير من المواقع المتاحة أونلاين والتطبيقات الذكية بحيث يمكنك الاعتماد عليها للتواصل بشكل مباشر مع أشخاص أجانب يتحدثون باللغة التي تتعلمها. وهنا قد تتساءل: لماذا يجب عليهم مساعدتك والتحدث معك؟ الجواب بسيط: معظم المواقع التي سوف تجدها هي مواقع تبادل ثقافات، أي أنه يجب عليك أن تبحث عن شخص يتعلم لغتك الأم وأنت تتعلم لغته الأم، بحيث يمكنكم تقسيم الوقت لتعليم بعضكما البعض. رابعا، التفكير المتواصل والدراسة باستخدام اللغة نفسها. لا تقم أبدا بدراسة أي لغة جديدة باستخدام لغتك الأم. ولكن ماذا يعني هذا الكلام؟ يعني أنه لا تقم بترجمة كل شيء للغة العربية أثناء تعلمك لغة أخرى. قم بترجمة أي كلمة جديدة لك باستخدام اللغة نفسها. مثلا إن ذهبنا إلى جوجل ترانسليت ووضعنا كلمة سينك، في الحالة الطبيعية الشخص يحصل على ترجمة باللغة العربية مغسلة. الحالة الصحيحة هي استخدام التعريف الموجود بالأسفل بنفس اللغة مع مثال حي، وهكذا. أما إن كنت تتعلم لغة ثالثة، قم بدراستها باستخدام اللغة الثانية التي تتحدثها أو باستخدام اللغة نفسها، وهكذا. أما بالنسبة للتفكير المتواصل باللغة نفسها فهذا يساعدك في تجنب التحدث ببطء. ولكن كيف ذلك؟ مثلا إن أردت التحدث باللغة الجديدة، معظمنا يقوم بصياغة الجملة باللغة العربية وترجمتها ذهنيا لقولها للمستمع. في الحقيقة هذه العملية تأخذ وقت طويل، وأيضا في معظم الأوقات هذا يدفعك لقول كلام غير منطقي، لأن ترجمة أي شيء يجعله يبدو غير طبيعي وغير عفوي. وبالتالي مع التدرب المستمر على التفكير باللغة الجديدة سوف ترى أن حديثك سوف يصبح عفوي وسلس بشكل تلقائي. لاحقا نجد استخدام الطرق والأساليب الصحيحة والمناسبة للدراسة. يركز الخبراء أيضا على أنه عليك خلال مرحلة تطورك بتعلم اللغة وبعد مدة معينة من البدء أن تقوم بالإكثار من الوقت المخصص للقراءة والاستماع. قم بإيجاد مصادر للاستماع للغة أثناء رحلة التعلم حيث تكون أعلى من المستوى الذي أنت فيه بقليل. مثلا إن كان مستواك هو A1 قم بالاستماع لتسجيلات من المستوى A2 أو شيء من هذا القبيل، وتأكد من أن ما تستمع إليه مرفق مع النص الخاص به بحيث يمكنك الاطلاع على المفردات المحكية ضمن التسجيل. حالما بدأت بالشعور أن مهارة القراءة أصبحت أمر أكثر سهولة بالنسبة لك، قم بالانتقال لمستوى أعلى من الكتب والمقالات واستهدف المعلومات والنصوص التي يقوم بقراءتها الأشخاص الناطقون باللغة بشكل يومي، مثل كتب، أفلام، مجلات وغيرها. وهنا سوف نشير إلى تعبير مهم جدا، وهو مفردات أكثر، أي استخدام لغة أكثر، أي انفتاح وتعرض للغة أكثر. ولكن ماذا يعني هذا الكلام؟ هذا يعني أن التركيز على القواعد أو الجرامر الخاصة باللغة فقط هو خطأ كبير يرتكبه الجميع. الشيء الذي يدعم مسيرتك أيضا هو التركيز على زيادة مخزونك من المفردات والمصطلحات المستخدمة في اللغة. الدليل على ذلك حتى وإن كنت تتحدث بلغة غير صحيحة قواعديا 100% يمكن للأشخاص الآخرين فهمك. وأيضا ما يهم هو تعريف مصطلح طليق أو fluent في اللغة بالنسبة لك. لتحديد سهولة أو صعوبة لغة بالنسبة لك ولتحديد كم من الوقت تحتاج لتصبح ناطق بطلاقة لهذه اللغة يوجد مجموعة من العوامل التي يذكرها الخبراء، وهي: أولا طريقة الدراسة الفعالة، ثانيا مقدار الشبه بين لغتك الأم واللغة التي تتعلمها، ثالثا كم تكرس من وقتك لهذه اللغة، رابعا إن كنت قد تعلمت لغة من قبل أم لا، لاحقا إن كنت تتعلم اللغة بنفسك أو عبر دروس خصوصية، وأيضا المصادر التي تتعلم منها هذه اللغة، وأخيرا وأهم نقطة هنا هي ماهية تعريفك لمصطلح طليق أو fluent. يقول أحد الخبراء إن مصطلح طليق لبعض الأشخاص هو أن تكون قادرا على طلب فنجان من القهوة، ولكن لبعضهم الآخر هو أن تكون قادرا على الخوض في نقاش حول السياسات الاقتصادية. وبالتالي ما هو تعريفه بالنسبة لك؟ وبالاقتراب من النهاية نتحدث عن اتباع التقنيات الصحيحة، حيث يوجد العديد من التقنيات التي يمكن اتباعها، ولدينا مثلا تقنية chunking
تتضمن هذه الطريقة الاستماع إلى مقاطع قصيرة من التسجيلات الصوتية ومن ثم إعادتها بشكل حرفي أكثر من مرة، ومن ثم الاستماع لمقاطع قصيرة أخرى وإعادتها، وهكذا حتى تصبح جزء من طبيعتك ويمكنك استخدامها. في الحقيقة هذه الطريقة التي يتبعها المغنيون، حيث يقومون بإعادة المقطع أكثر من مرة حتى يصبح جزء منهم ومن ثم يطلقون الأغنية. وأخيرا، ابذل أقصى جهدك بالعمل والدراسة. الجزء الأخير من هذه الوحجة أصدقائي هو امتلاك الرغبة الشديدة بالتعلم والدراسة. كمثال حي، لو كان الشخص الذي يبحث عن منح دراسية لتعلم اللغة الإنجليزية يملك الدافع والرغبة لتعلم هذه اللغة فعلا، لبدأ بذلك منذ زمن بعيد بدلا من انتظار هكذا منح لسنوات عديدة ومستواه ثابت في اللغة. إن إضافة لغة جديدة إلى مخزون خبرتك في الحياة يتطلب الشغف والحافز وبعض التكريس من وقتك لذلك. وأخيرا، إن كنت تعتقد أن الفيديو مفيد ويستحق المشاهدة، لا تنسى الإعجاب به ونشره بمشاركته مع أصدقائك.